كنت مارق، قلت بجي بشوفك وبشرب فنجان شاي. ولا اقول لك يا يوسف عصرنا شوية جزر، بيقولوا الجزر بقوي النظر، ولا شو يا قرابتي؟ وحد الله يا ابني. شو قلنا يا ابو احمد؟ بدنا نشرب عصير يا جماعة. حدا شايف شيء غلط؟ حدا شايف شيء غريب؟ حدا شايف شيء انا مش شايفه؟ أنا بقول لك شو شايف. عيونه لو شعراته لو. لا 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 سامر.